رايحين على امور اسوء. بعد الامور فيك توقف هلا نص ساعة وتعبي بنزين، الاسوء لما توصل على محل ما في بنزين، هذا هو الاسوء. الاسوء لما تخلص البضائع بالسوبر ماركت، الاسوء لما يصير عندك تضخم مفرط ويصير تحمل المصاري بالاكياس.